ايه اكتر اشكال يعني لما تشوفها في الشخص اللي قدامك او لما تقابل حد تبدا تخلي بالك بقى اللي هو عارف يبقى في حذر كده؟ بص يا عمورة، هو في ملامح طبعا، سؤالك حلو جدا. في ملامح انت لما بتشوف الشخص اللي قدامك عنده واحد او اتنين من الملامح دي، انت لازم بس تبقى حذر شوية. مش هنقول انك تخاف منه، بس لازم تبقى حذر شوية. طيب، اولها ان لو كان الشخص ده العيون بتاعته صغيرة وداخلة لجوه، فلما بتكون العيون صغيرة كده وداخلة لجوه، فده معناه ان هو الانسان ده بلغتنا احنا والشرع المصري ممكن يبقى نقول عليه يعني انسان خبيث شوية. هو بيبقى حذر شوية او متأني شوية، او ما بياخدش قرار بسهولة يعني. بس بلغتنا احنا كشعب مصري يعني بنقول عليه انسان خبيث. فده لما تتعامل معاه لازم تكون حريص جدا وانت بتتعامل معاه. متتعاملش معاه وتتكلم معاه في اي حاجة. يعني مش ده اللي تقول له اسرارك، مش ده اللي تقول له طموحك، مش ده اللي تقول له الخطط بتاعتك المستقبلية.